بونجور. كيفك اليوم؟ تمام الحمد لله. نحن منيح. شو انا كأنه تنقوزت شفت هيك شوي في سي فود معك صح؟ مزبوط. رح اغطس انا هلا قدامي بهجات هون بالنصايه تنخبركم شو اول نوع من السي فود رح نستخدمه اللي هو اليوم هالاخطبوط. رح نعمله سلاد، رح نسلقه ورح اكيد كيف رح نتبله؟ رح نتبله بطريقتين، قسم رح نعمله بروفنسيال يعني على الطريقه التقليديه اللي بنعملها يعني ثوم وحامض وزيت وكزبره، والخلطه الثانيه انتظرونا لوقت السلاد بالفقره الثانيه كيف رح نشتغل فيه. رح كمان الطبق الاساسي رح يكون هو هالفيليه السمك، حيلا نوع فيليه سمك بلا ما اسميهم كلهم، انتوا السمك اللي بتحبوها رح نجيبها، رح نعمل صوص سيترون او ليمون باتر صوص. هي رح تكون الباس تبعولها، بلس رح تكون الخضره المشكله، حدنا البروكولي، الكوسه، الجزر، في عنا البطاطا صغيره هيك من ارض لبنان، وكمان رح اكيد الحامض هو الاساسي، حامض الفريش تا هيك نعطيها نكهه طيبه القويه. اول شيء بما انه هيك الاخطبوط لوطنا ايدينا فيه، رح قربه انا هون على الطنجره يلي هون بلشت مي عم تغلي فيها، رح سقطه ارجع زيد المطيبات كلها عليه. فاذا بنلقط الاخطبوط وبننزله بالمي، لازم تكون المي عم تغلي. شيك وفي دغري هيك بكز على بعضه، بنزله هيك 3 مرات 10 ثواني تيرتخي اعصابه. يلا نرجع نكفي. شو بدي اضيف هون على المي؟ رح بلش احط القصص يلي يلا ورق غار، في عندي بهار اسود حب، بغير الكفتة اجيب لوحة اقطع بصلة وجزرة، فيكم تحطوا كرات كرافتس يعني اللي بدكم اياه، خضرة. يلا رح اجيب جزرة انا. تمام. كمان رح نضيفهم. عندي هون شومر، طلوع الشومر مع الورقة كمان بنحطهم. هيدي هالشومر يعني ريحتها اذا بدكم مثل العرق بتعقم وتعطينا هيك ريحة حلوة. بصل اخضر، هلا بلشنا نحن بالاخطبوط رح نعمله سلاد اكيد. عم نسلقه هلا، عم نحط المطيبات كلها. المطيبات هي بصل اخضر، حطيت جزر، ورق غار، بهار اسود، واكيد بده تقريبا 35 ل 40 دقيقة على نار قوية تيغلي كله سوا، بيطلع كتير سوفت. بنقطعه سلايسات او رونديل حسب كيف بدنا، واكيد بس يبرد مزبوط بنحطه بالبراد خلي يسقع كمان مزبوط. ونحن بلشنا نحضر شو بدنا نعمل له هالصوص اللي معه كرمال يطلع الاخطبوط طيب. قلنا رح نعمل صوصتين اليوم رح يكونوا للاخطبوط. هلا ما فينا نشتغل فيهم الا ما ينسلق، هلا بنتركه ينسلق 35 40 دقيقة وبنرجع بنتابع مع الاخطبوط. هلا رح نرجع على الطبق الاساسي. الطبق الاساسي مثل ما حكينا فيليه سمك، رح نعمل ليمون باتر صوص او سيترون صوص بدكم اياها فيكم تسموها. شو بدنا مكونات؟ اكيد بدنا الفيليه السمك، بدي زبده، بدي اعصر حامض، اكيد بدي اياها تكون كريمي شوي، رح استخدم الكريم فريش كمان، وبلش اكيد نحط لها ملح وبهار. وفي ناس بزيدوا لها بقدونس، فينا نزيد الشومر، فينا نزيد الكابر، في ناس بحطوا لها الموتارد. بس انا تناخذ طعم السيترون رح يكون اكيد الحامض اول شيء، بنعصر الحامض نعمل له ريدكسيون. بس قبل خليني بلش بالسمك، لانه هو بنفس المقلايه بدي اخذ مرقه السمك، طعمه السمك. انا رح ملح وبهر السمكه، صغر لهم حجمهم، رح انا اشويهم هون على الميلتين تيستووا مزبوط. رح ارجع شيلهم احطهم بصينيه، بحافظ عليهم بالفرن كرمال للفقره النهائيه. بس علينا نحط الصوص، نطفي الصوص فيهم. خليني بلش اول شيء بالسمكه، خليني اقصها كل وحده 2 تيطلع لي 4 فيليات، يعني شقفه 2
هيدي ممكن تطلع 3. اوكي نعملها 3. يلا يلا نصفهم هيك. رح نملحهم بالهورون. نرجع نشويهم. هون بهالوقت رح احط شوية زيت زيتون. الأسود. نضربه مع السكين تبعه. يلا هاي الكفوف ترش ملح. وبنعصر حامض. بنحضر الزبدة بس هي تسمية عليها ليمون باتر. وفينا زيت المطارد مثل ما قلنا، وفينا بلا المطارد. انا رح احط الكريم فريش تطلع كريمه. اذا بدنا اياها مطارد هيك صوص قريبه على نحس بالماستر تكون حده اكثر بنحط المطارد. واذا بدكم اياها هيك تكون كريمه بنحط سيترون مع هالكريمه. يلا خليني املح هلا اول شيء السمك. يلا عظيم. هالوقت واصل حامض. يلا العصارة. كل شي فريش قدامكم. اكيد اذا انتم فرزين حامض بالفريزر فيكم كمان بس يكون موسم الحامض اوقات بنقطع بخف. فينا نعصر الحامض نحطهم بكيس فاكيوم او بتابر وير او بقنانة نضاف ونستخدمهم وقت الحشرة. يلا هيدا حامض. إذا أنا بحضر الحامض بحضر الزبدة بحضر الكريمة ملح بهار. والسمك هون ملحناهم بهرناهم. حطينا زيت زيتون بالمقلاية تنبلش نشوي السمك لأنه مثل ما قلنا السمك بدي شمعهم كرمال اخد هالمرقة منهم وبلش بالصوص تبعي. يلا ولا خلينا نحضر. تمام بلش شيل السمكة. رح بلش شوي مايلة السكن. يلا هيدا أول خطوة. نشوي السمك الفيليه. نرجع نحضر صينية بحطهم بقلبها. أنا بكفوا شوي بالفرن. هون نفس المقلاية بدي أعمل الصوص أنا يعني بس شيل السمك هلا شويهم على الميلتين برجع جيب الحامض بسقطهم هون خلي الحامض يغلي شوي يعمل ريدكسيون يعني تبخر المي منه تضل طعمة الحموضة بس فيها بتصير هيك طعمة قوية. نرجع أكيد بنحط الزبدة خليها تعقد هيك مزبوط. ملح بهار. نرجع نزيد لها الكريمة مثل ما قلنا. فينا نزيد الشومر البقدونس كل شيء أخضر بتحبوا السيبولات العنت حيلا شيء أخضر فيكم ترجعوا تضيفوا عليه أكيد بيلبق يكون. يلا هلا خطوة خطوة هيك بناخذ طعم. اذا في ناس ببلشوا دغري بالحامض بيشووا السمك على جنب لا خلينا نستفيد نحن من طعمة التيست تبع السمك اكيد احسن واحسن. واكيد هالسمكة عم تكب لنا بتفرز لنا قصص هلا بالشوي. ليش تيروح دعام نستفيد منه بالصوص يعني بتطلع فيها طعمة هيك سمك طيبة. بلشت الروايح
هون اخونا الاخطبوط كمان عم ينسلق، اكيد بده وقته 35 دقيقة. نرجع بنشيل مثل ما قلنا، بنقطع، بنبرد، نرجع نعمل له هيك تتبيلة طيبة. اكيد اليوم اسماك، بلشنا نودع الصيفية، كل نهار جوا عودناكم هيك باشياء بحرية. يلا هلا سكن ما بنبرمها الا تصير تقلب معنا. يعني نجيب سباتول ولا اشهى من هيك. هيدي اول شقفة رح ابرمها. هيدي الثانية كمان. اكيد عم نشوي على نار قوية. يا عظيم. كمان بأثر ريحة السمك إذا كانت هيك حلوة، بتعرفوا إنه فريش وطازة. يلا السمك ما بده كتير وقت للشوي، لأنه أنا برجع كفي شوي بالفرن، بس أنا هول اللي عم باخذهم من هالسمكة كل شيء هيك اللي علق من سكن وكل شيء زوم نزل منها وكل شيء مرقة، هول أنا بدي إياهم. يلا دقيقتين بنشيل، برجع دغري بحط الحامض. حامض طبيعي مش حامض الليمون او حامض من السوق تناخد طعمه الطيبه. كل شيء فريش تاخدوا نتيجه فريش واطيب وانظف وصحيه اكثر. يلا رح بلش شيل انا. يلا هول السمكات. يلا هلا الحامض اللي عصرناه سقطهم دغري. حضر الزبده. يا هي شقفة. يلا زبدة وحامض، زبدة وحامض الاشياء يلي طلعت من السمك. خلينا نبلش نحرك. اكيد ندوب الزبدة. إذا برجع بذكر هلا عم دوب الزبدة مع الحامض حطيناهم دغري بعد ما شوينا السمك بنفس المقلاية. خفف النار. يلا كريمة. كريمة شادة مظبوط ما بأثر. يلا كمان بدوبوا مع بعض. مثل ما قلنا فينا نحط مطارد هون. هيك صار عنا ليمون باتر كريمي. حط انا رشة ملح هلا.
هيدي بهار اسود. هلا بالفقرة النهائية في انا افرم بقدونس ناعم حطهم فوقهم، اذا بنحطهم هلا بيسودوا. فينا نحط الكزبرة، بحب الثوم الحب كمان المهروس كمان فينا نحطهم. يلا في اسرع من هيك؟ ما في اسرع من هيك. يلا شو بدنا نقدم بعد مع السمكه؟ هلا حط هول السمك انا بالفرن تيكفوا استوى، لانه نحن ما ستوينا مزبوط على الاخر بعد. تاسكين تتحمص وتستوي السمكه. برجع رح اقدم حدا الجزر والكوسه كمان، هلا رح بلش اقطعهم. وعندي البطاطا كمان هيدي الصغيره. يلا خلينا اول شي شيل السمك حطهم بالفرن على 180 بكفينهم. والوقت بدهم بعد 10 دقايق. يلا هيدي الصوص رح رجعها لهون. هون كمان رح احط زيت زيتون. بطاطا، هيدي بطاطا صغيرة. كمان زيت زيتون هيك تشبعها مزبوط. رشة ملح. يلا بلش تبين الهوية. السمك انشوى، الصوص جاهزة، الاخطبوط عم ينشوى، عم ينسلق كله تقريبا. عطول بالفقرة الأولى بتكون تحضير ميزون بلاس، بالفقرة الثانية ببلش يطلع معنا قصص أكثر وأكثر، بالفقرة الثالثة ببلش تطلع الأشكال والألوان والطعمات. هلا كوسة بدي أقصهم بهالطريقة، جمعهم حدة. راح اشويهم انا شوي هالكوسه، بس اقطعهم هيك بالطريقه كانوا وادجز. يلا كمان نجيب صينيه نحط هالكوسه فيهم. يلا جزر، كمان على الشوي. زيت زيتون، رشة بهار، هيدي رشة ملح. يلا هاي البطاطا هلا بلشت تشقر مزبوط. رح ستوي، يعني انا هون عم ساعدها بالاستواء اكثر ونعطيها هيك كافر ولون. نرجع اكيد رح صفه هون بالنص مع الكوسه والجزر هيك يطلعوا سوية مع بعض. طبعا يكون ايتم مظلوم اكثر من ايتم، كمان يستووا مع بعضهم ضروري. هذه هي البطاطا عظيمه. يلا هون صوص ما شفتوه يعني هيك كريمي مع ليمون مع طعمة الحامض ملح بهار، تمام بتجنن. مثل ما قلنا فينا نزيد لها الكابر، فينا نزيد لها السيبولات او القنات، كمان فينا ناخذ الطعمه اللي بدنا اياها، او في حيلا نوع اعشاب فينا نزيدهم عليها. يلا هلا بدي انقل البطاطا انا هون على الصينيه.
اياه المعزوم على العشاء اليوم. يلا على الفرن. السمك والخضرة بالفرن. صوص هون ريدي. اكيد برجع بردها هون، خفف النار عليها على الاخر. بانتظار بالفقر الثاني الاخطبوط بكون صار كمان جاهز، رح شيله اقطعه قدامكم انا اكيد. بنرجع بنبلش نعمل له التتبيله، ونبلش كمان نشوف السمكات وين صاروا، والصوص كمان صارت ريدي. هلا بنروح بريك وبنرجع بنكفي فقراتنا مع زملائنا. رجعنا بدنا نكفي هلا اكلاتنا لليوم هيك مليانه باخطبوط وسمك، وهلا اليوم رح ندعمها كمان بسلطه الشنكليش مع الزعتر، الزعتر اللي كثير طيب، شنكليش مع الزعتر مع البندوره مع البصله الحمراء. رح يكون هيدا كمان هيك ابيتايزر او سلطه صغيره، رح تكون اضافه للاطباق اللي عم نعملها. رح نكفي نحن وياكم هيك ميله الطنجره، رح نفرجيكم هون شو كنا عم نسلق. يا بلش يحضرنا هلا. نحن حطينا هالاخطبوط يلي عم بينسلق هون، يعني هيدا كله هلا بيتقطع هيك كيف صار لونه، يعني بده بعد 5 دقائق بشيله بحطه على مصفايه، بنرجع بنقطعه ونعمل له تتبيله. رح نعمل له تتبيلتين اليوم، التتبيله البروفنسيال المعروفه ثوم وحامض وزيت وكزبره، وفي كمان رح نعمل خلطه مع خيار وبندوره كرزيه الصفراء. يلا خلينا كفي سلق هلا شوي هو يستوي على الاخر تصير هيك سوفت وطري، بنرجع له. رح بلش انا هون بالسلطه الشنكليش. شو بدي اول شيء؟ رح جيب جات، معروف الشنكليش يلي الجبنه تكون هيك قاسيه بس طعمتها كثير طيبه. كل شيء جبنه، يعني هذا الشنكليش بنعمل كل شيء جبنه، بتكون مجموعه معطى اذا بدكم، وبتطلع هيك قاسيه وملتها بالزعتر وبالبابريكا غير شكل. مشهورين نحن فيها هون. رح بلش اول شيء بالبصله الحمراء، رح نقصها هيك رونديل، بعدين بنقصها ناعمه. بصل، بندوره المعلقه، الشنكليش والزعتر. هي رح تكون سلطه تبعولنا اليوم، او نوع من الميزه بس هيك على طريقتنا نغير فيها شوي. هلا هيدي البصله الحمراء، هي البصله الحمراء كل شيء حيا سلاد نيه، جربوها على النيه، اللحم النيه كمان. يلا هيدا البصل عظيم، حط البندوره، اكيد بفرفة الشنكليش فوقهم كمان. تكون هيك بندوره حمراء جوسي كرمال فيطلع الشنكليش ناشف، لما هالجبنه يكون ناشفه شوي. يا تمام. مش ضروري يكون فرم تبوله، لا كبار ولا صغار، مكعبات وسط. يلا حطهم مع الزوم مع كل شيء، بدي اياهم كلهم. يلا شنكليش رح اقربها، زيت زيتون هون، هذا راس الشنكليش معروف. رح انا افرطه، منه حار، حلو، رح نفرطه فرط هيك بايدنا
برجع نخفقهم مع البندورة والبصل. إذا بنزوم البندورة من زيت زيتون طلعنا هيك نكهة غير شكل. غير الكفوف. وشو بدنا نقدمهم؟ رح افرجيكم هلا. يلا رح اجيب انا هيدا الصحن المطاول. ملعقة. بدهم على الطول كله. وانا محضر الزعتر حدي. انا قالب الشنكليش مع البصل والبندورة قادر يعملنا جات ل4 اشخاص مرتاحة. هيك زعتر. نجيب العرق ونحطه. نوزعهم على الجات كله. فينا نورقهم ونحطهم، فينا نتركهم هيك كل واحد بصحن بورق على ذوقه. يلي ما بحب الزعتر في يشيلهم. نحط وحدة صغيرة هون. ممتاز. يلا زيت زيتون. عظيم. هيدي أول لوحة، أول جات خلصنا منه. هلا دغري أنا رح شيل هلا الأخطبوط. هيدي رح أحطها حدي هون على المصفاية. يلا هالطريقة نشيل. نحط على المصفاية هون. طنجرة نشيلها. غير اللوحة يبرد شوي صغيرة تنبلش نقطع فيه. ننظف البندورة شوي هيك بهالوقت يكون عم بيبرد مظبوط. شو بدنا نحط معهم؟ هالاخطبوط. يلا بحطه هون هيك خليه يبرد على الرايق. اول شي خيار. يلا بنجيب جات كمان كرمال نحضر. خيار اول شي. اكيد نحن عم نعمل سلطة الاخطبوط ما عم بقدمه سخن، يعني ضروري يبرد
انا بس قطعه ارجع احطه بالبراد. بس هلا رح نعطيكم فكره شو بدي احط مع الاخطبوط السلاد. يلا كملنا خيار اول شي، بيرجع بندوره كرزيز صفرة، فيها تكون حمراء عندنا مشكله، سايد يكون فيها حموضه اكتر. نحن بس سلقنا الاخطبوط اكيد اول شي بنحط مي تغلي، رجعنا سقطنا البوكيه جارني يعني جزر، كرات، كرافس، ورق غار، بلاك بيبر يعني البهار اسود حب، حطيناهم كلهم. رجعنا انسلق 35 دقيقة، رجعنا هلا بنشيله بنقطع، فينا نتبله مثل لنا توم حامض وزيت. رح اعمل انا واحد سلاد مع توم حامض وزيت، ورح اعمل سلاد رح تكون فيها شوي هيك خضرة اكتر، بس اكيد بدنا اياه يبرد. يعني شايفين دخني بعدها فيه، انا بقطع برجع بحطه بالبراد يبرد مزبوط، بنرجع بنضيفه. هذا شانكليش هون خلينا نحطه على جنب. هول البندورة الصفرة عطول خلي السلاد يكون ملون، اصفر احمر اخضر. يلا بدي احط البصلة حمرا بعد، بدي افرم لهم بقدونس، فعندي عصرة حامض، ملح وبهار. هيدي اول خلطة للاخطبوط. في خلطة تانية بروفنسيال. يلا بصلة، كمان فرفتها، يا بقدونس، يلي مش متوفر عنده البندورة كرزية هلا فينا نحط البندورة العادية الحمراء، نقطعها صغيرة مكعبات بيمشي حالها ما في مشكلة. يلا هون هلا بقدونس، يعني بقدونس، بصل، بندورة، خيار، هلا حامض وزيت. يلا هيدي البصلة فينا نعملها بوتيديه صغيرة صغيرة، نعمة مفرومة، نعمة كيف للتبولة، وفينا نتركها هيك. بس بأنه سلاد خليها تكون مبينة، يعني كل شي سلاد الخضرة يعني ما تكون كتير هيك مفرومة ناعمة ناعمة. يلي بفضلها صغيرة فيه ما في مشكلة. يلا هلا في ناس بتحب نروح على ستيل الايجن على الاخر، يعني نحط فينا نحط فليفله حلوه صفرة وحمرة، وبنحط الصويا، وبنحط الترياكي صوص، وبنحط الاخطبوط، ونحط لهم رشه عسل. فاذا بنروح على الايجن يعني صرنا غير مطرح وغير ايتم. يعني اكيد فينا نعمل تتبيل اللي بدنا اياه. نحن هيدي يعني انا هون تتبيله العاديه البيزك، تتبيله تبعولي هيدي، يعني الحامض وزيت مع البصل مع الخضره تنعمل سلاد الاخطبوط العاديه. يعني وفينا البروفنسال العاديه للثوم وحامض وزيت اللي هي على طول المفضله الاولى، وبعدين هوليك بيجوا يعني اختياري مثل ما قلنا. فينا نروح على الايجن ستايل، فينا نروح على الفادي ستايل، فينا نروح على البروفنسال العادي. هلا رح جيب هالاخطبوط. اوكي ونبلش. اول شيء بنشيل له الراس من فوق هالشقفه، مبينه شفتوا. يلا رح ارجع اقسمه نص بالنص. عظيم. نرجع نشيل هالجوانب.
كلهم بدنا نصغرهم. انا بنصحكم تجربوا هالخلطات بالبيت، جيبوا الاخطبوط ما بده شيء، يعني ما نخاف من قصة التنفيذ بالبيت، يعني بتوفروا على جيبتكم، بتاكلوا شيء طيب، وعم نعطيكم نحن كل الاحتمالات، حيلا طعم اللي بدكم اياه عم نقدر. يلا قطعهم هيك صغار. اكيد هذا الاخطبوط فينا نستعمله بالبايلا كمان، كل شيء سي فود فينا، اكيد بنعطي فاليو للبايلا اكثر واكثر. يلا بكره ببلش موسم الاعياد، نبلش بالاشياء الاكلات اللي اشتقنا لها، البايلا، الجيجويات. يلا طيح مطق شوي. هلا فترة هدوء مدارس. يلا يعني هيدا الاخطبوط ما بينكب شيء منه ابدا. يلا خليني اجيب جات هلا نجمعهم فيه. هيدا حد احوه، خلينا نحطهم هون. يلا خلينا يبردوا شوي. رح اجيب كاسة نعمل خلطة البروفنسيال. هلا توم، هيدا التومات، توم هيدا توم. يلا رح احط توم زيت حامض هون، نجهزهم، نشيل قسم منهم نزيدهم فوق هولي، والقسم الثاني بنخلطهم بالثوم وحامض زيت اكيد بالفقرة التالية. يلا خليني هلا اول شي توم مهروس. يلا نكتر تومات، بس نحكي توم حامض زيت بدنا التوم يلعب دوره. ما بحب التوم اعطيني اوبسيون تانية، بحرمني من هالاكله، اعطيني فكره جديده للسلطه. يلا هون التوم مشي حالهم، حامض، حط الحامض باقيين هون، اكيد ملح، زيت زيتون، ده في حد الكزبرة انا. يلا نفرم الكزبرة او بعد البريك؟ خلينا نفرم الكزبرة لان كلهم بدي اخلطهم على الني، انا ما رح احطهم على النار بقى. الكزبرة الخضراء، يلا عظيم نزيدها. خليني احركهم كلهم مع بعض. بدي اقدمهم سخنين، فينا اكيد بنحطهم، نحط لهم شويه زبده هالاخطبوط، نرجع بنطفيهم بثوم وحامض وزيت اللي عملناها نحن هلا، وبنقدمهم على سفرتنا. بس انا بدي اقدمهم على البارد، كمان جايب لهم انا البيبي، يعني راح اخلطهم هلا ثوم حامض وزيت، جايب معي البيبي ابينار، رح احطهم بالجات من تحت، اكيد بيتاكلوا سبانغ، بتتاكل مع الاخطبوط مع ثوم حامض زيت، بيلبقوا مع بعضهم. هيك اعطيناكم فكره عن تو سلاد اللي عملناهم. سلاد شانكليش، بضل في عنا السمك مع الباتر صوص يلي كمان صارت ريدي، والبطاطا مع الخضره صاروا جاهزين. اليوم في سفره سمك عرمرميه مع ميزه لبنانيه. بنروح بريك بنرجع بنكفي. يلا رجعنا. يلا هيدي الخلطه النهائيه هلا، مثل ما شايفين ثوم حامض زيت، انا الكزبره مجهزهم، بدي بلش احطهم هون فوق هالاخطبوط يلي سلقناه، واكيد صار جاهز للاكل.
رح نعمل تو سلاد. السلاد رح يكون فيها الابينار، رح احط سبانغ انا، رح اخلط بالثوم وحامض وزيت ونحطهم فوق الابينار. هيك فينا ناكل سلاد الابينار مع السبانغ سوري مع الاخطبوط اللي بالبروفنسيال صوص. هون حطينا بلش من تحت لفوق خيار، بندوره كرزيه، بقدونس، بصل، حامض، زيت زيتون. بعد بحط ملح وبهار، بس بدي اضيف قبل قسم الاخطبوط حطهم هون. بلش نخلط المكونات كلها مع بعضها. هون ما في توم، في حامض وزيت. انا اعطيكم هيك فكرتين مع البقدونس مع البصل مع الخيار بندوره الكرزيه، ولا اطيب من هيك. يلا خليني احط رشه ملح، فار اسود، يلا بنخلطهم اخر خلطه. يلا عظيم. يلا هولي في سقطهم هون. اكيد تنشال هيك بورشن مثل ما انه مخلوطه بالخضره. يلا خلينا ننظف هيك حوالينا شوي، نعمل جات هيك فيش ودقيق. يلا عظيم. تاني حط ثوم حامض وزيت، حطهم كلهم نخلطهم. عظيم. هون نحط الابينار، هول فينا نعتبرهم سلاد، بنعتبرهم ميزة. يعني هلا عندكم قبل ما ينزل الطبق الاساسي عندكم ضيوف، تنزل اول سلاد مع الاخطبوط، ثاني سلاد مع الاخطبوط والابينار. يعني هيك نعطيكم افكار جديدة فيها الوان فيها حياة، وفرد ايتم تقدروا تخلقوا افكار جديدة. يلا هون هيك بنجيب، هي فيها توم حامض وزيت، سبانغ بحب هالقصص، هاي الاخطبوط عليهم نشيل. مين ما بحب السبانغ، يعني كله كمان في غذاء. هيدي مثل ما قلنا اول ايتم مع توم. هيدا في توم، يعني ما بحب التوم، توم بشيل حامض وزيت وكزبره بحطهم فيه. هون ما في توم بهيدا البلا. هيدا فيه بصل، طماط شريز الصفراء، فيها الخيار، فيها البقدونس، كومبينيشن كتير طيبه مع حامض وزيت. هيك كون اعطيناكم 3 افكار عن ميزه طيبه. باخر طله باخر الفقره مع زملائنا وضيفتنا في عنا حن الفيليه سمك صاروا جاهزين، شويتهم. البروكلي انا سلقتهم، هلا رح احطهم اخر فوطه على الفرن 5 دقائق هيك نسخنهم، نعطيهم كفر هيك اشقر شوي يسخنوا كلهم. صوص الليمون باتر صارت جاهزه، وعندي كمان البطاطا يلي بالفرن، البطاطا الصغيره الحبه الصغيره كمان بالفرن مع شويه شوي. هون الليمون باتر صوص بلشنا اول شيء شوينا السمك بهيدي المقلايه، حطينا شويه زيت زيتون، شوينا السمك على الميلتين من جوز تبول السمك. اذا بدكم ضلوا بكعب المقلايه. دغري انا عصرت حامض طبيعي
حطيتهم فوق هالجوس او العصير او مرقه السمك. رجعنا حطينا زبده، حطينا كريم فريش، حطينا ملح وبهار اسود. هلا باخر شيء فينا نحط كزبره خضراء، فينا نحطها مطعمه، فينا نحط بقدونس، فينا نحط سيبولات، فينا نحط قنات. انتم طعموا الكونسيبت، فيكم تحطوا الكابر، فيكم تحطوا المطارد، هيك تروح على المطارد الونسيان. في كتير افكار وفي كتير طعمات انتم قدرتوا تسووها. تنيكم الباز نحن بس نحكي سمك، بدكم شيء بطر، بدكم الحامض تكون هيك طعمه مبينه. اعطينا الفكره، اخر شيء بالنهايه بناخذ النتيجه من الصبايا. بريك، نرجع نشوفكم الفقره النهائيه. وصلنا لنهاية كاتشي توك، ومثل العادة بنختمها سوا نحن والشيف فادي. وين صرنا بالطبق؟ يلا خبرنا. اهلا ضيفتنا. نحن انضمينا لك تخبرنا وين صرت، شو صرت اليوم عامل. ضيفتنا هيك مميزه، بتحب انه بس ما بتحب عندها تطبخ. فكرة. ما بتحب ما هي بعرف بتعرف اطبخ بس بعرف كل الانجريدينتس، يعني صح. بعرف كل شيء واذا دقت بعرفهم. هلا رح نشوف على النهايه شو يلا. هون في عنا ليمون باتر صوص، اوكي. في عنا هون سمك الفيليه شويناه هون نحن، الخضره كلها مشويه، ما عندنا شيء قلي نحن. اوكي. هون البيبي بوتيتو اكيد، بوتيتوز. فينا نزيد زيت زيتون، زبده، كل واحد شو زبدة. بحب. هون عندنا السلادات، اوكي. هيدي فيها البروفنسيال العاديه، توم حامض زيت. انا حبيت تحط الابينار تحتها، فينا كلهم بيلبقوا مع بعضهم. هون ما في توم، في حامض وزيت، بس في بصل. واكيد بصل. بصل وبقدونس وبندوره كرزيه ما بحب الصفراء. البصل. يلا هلا رح ركب البلات تبعنا هون خلص. مكانها انا ورندا رح نسبقك شيف يلا. لهونيك، لكن انت خلصت تفضلي. هون نحن رح نحط البروكولي. هون الكوسه خلص المشوية. هربتوا من الطبخ. هربنا تركناك انت تتعلمي. ريان انت كيف بالطبخ؟ انا ما خفني. شايف عندك 3 حواليك اليوم مش ضابطه. لاحظت يلا. انا ثلاث بساعد بال لا بس صراحة يعني شيف لازم هيك تستثمر فينا شوي أكتر، يعني صار لنا كل هالفترة على الهواء وبعد ما بنعرف نطبخ. يلا بلا شوي شوي. عم تعلم شوي مع الشيف هادي صراحة. هي بدها خلينا نفس كمان، بدك وقت، صح. بدك تقعدي تعملي اخر شيء بتاكليهم انت. انا هون بثواني. المشكله. ايه بتتعذبي وقت. إذا ما معك عالم يطبخ. وهيك إيه. إيه معك حق صح. هالمشكله. هيك شيف بس انت بتحب تاكل من طبخاتك بحب اكل. او ببطل لك نفس لا، لانه لا. بتكون شاغل فيهم ساعات؟ انا بنبسط من النتيجه، اذا الضيوف هيك مبسوطين و شفت إذا في عالم النتيجه فوالا. حلوه. ونحن مبسوطين فيك هيك. يلا مره عملت كيك رح بلش هون نحط الباتر صوص. أنا حبلش آخذ السلطات يلا، لعند شو؟ الصبايا. طيب انا كمان. اذا بدك انا باخذهم، بتاخذي الجات الكبير، باخذهم عنك هول لانه شوي وضعهم دقيق. اوكي هون الصوص Yes. عليها، بس بدي احط هيك كم ورقه كزبره بعد. هول البطاطا فيها ناخذ. ثانك فوق على الشيف. ايوه. هول من اسبانيا. هول من عند اسبانيا، من أصحابي. كناري ايلاندز. يلا هيك. هو الاجمل هاي الفينال، الفاينل تاتش، هو اللي بيغيروا هي البليت. الفاينل تاتش السحرية. ريان برزنتيشن بدك هي ساعديك؟ تفضل. فوالا وهدوليك السلطات شيف انت جيبهم حلوه أكل عم بي- البرزنتاسيون إيه. كثير. اتونسيون. في شويه حامض زيت. برأيي زيح. اوكي يلا هيدا واحد. خلنا هيدا كمان او ما في بزوم. يلا بس يلا ثانك يو. فينا نعزبك كلينكس. يلا هيدا هون. خليك هون. شوف هيدا لكنمل. يلا هيدا خلص، خلينا نحطهم هون كلهم. يلا برافو. يلا thank بدك you. تعملنا ريكاب سريع. ريكاب يلا. شيف. يلا على السريع. هيدي اول شيء الطبق الاساسي يلي هو فيليه السمك مع ليمون باتر صوص. عطينا الخضره كلها مشويه، ريحتها خضره مع حلوة. زيت زيتون. حطينا الكزبره اخر شيء. كيف الريحه؟ على ذوقك؟ يلا هي اذا الريحه حلوه يعني الطعم إيه، طيب. أكيد. يلا بيرجع الشكل اخر شيء، يعني انا بالنسبه لي الشكل اخر شيء، بس مهم الطعم الطعم. تكون تنقدر نشدكم على الاكل. بيرجع عنا السلادات، عملنا 3 سلادات او ابيتايزر او مقبلات لبنانيه نحن بنقول له، يلي هي الشانكليش. زياده بلاس انا حطيت لها الزعتر على وجهها، زيت زيتون، اكيد الشانكليش مع البصل الاحمر والبندوره الحمراء. والاخطبوط عندنا
تو بلاترز من اخطبوط، هيدا البروفنسيال مع الابينار، وهيدا محل البصل حطينا توم حامض وزيت وخيار وطماطم. هاي اذا زدنا عليه مانجو مش طيب؟ مانجو تانجو فينا. طيب مع مانجو كيف؟ شيف يعطيك الف عافيه، شكرا لك. طيب فينا اكيد. هلا بنجيب مانجو عليهم. تكرم عينك، شكرا لك رندلا، شكرا لك رند. ثانك يو تيرا، رندلا انبسطنا كثير معك، شيف كمان ميرسي. مشاهدينا لهون بتكون خلصت حلقتنا، ملتقانا بجدد بكره بنفس التوقيت من الساعه 3 للساعه 5. تابعونا. باي.